أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. كان كلامنا في بيان الثمرة الأولى المترتبة على بحث الصحيح والأعم، وقدمنا مقدمة في الدرس السابق كان مفادها إن الإطلاق لا يمكن أن نتمسك به إلا إذا أحرزنا صدق العنوان على الفرد. أما إذا ترددنا في صدق العنوان على الفرد فهذا تمسك بالمطلق أو بالعام في الشبهة المصداقية، وهذا لا يجوز. بعد هذه المقدمة ندخل في بيان الثمرة، فنقول في موارد دوران الأمر بين الأقل والأكثر الارتباطيين التي هي موارد الشك في الجزئية أو الشك في الشرطية. فلو قال المولى أقيموا الصلاة ثم شككنا بعد ذلك في جزئية السورة، فهل السورة جزء أو ليست جزءا؟ أو شككنا في شرطية الطهارة، هل الطهارة شرط أو ليست شرطا؟ ففي هكذا موارد نشك فيها في الجزئية أو نشك فيها في الشرطية تظهر الثمرة. وذلك لأننا إن كنا من القائلين بالصحيح فلا يمكن أن نتمسك بإطلاق الخطاب لنفي جزئية السورة أو نفي الشرطية. لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق لنفي الجزئية أو الشرطية. لماذا؟ وذلك لأنه بناء على القول بالصحيح لفظ الصلاة موضوع للصلاة الصحيحة، ومعنى ذلك أن الصلاة الفاقدة للجزء وهو السورة، والصلاة الفاقدة للشرط المحتمل وهو الطهارة، هل يحرز صدق عنوان الصلاة عليها أو لا يحرز صدق العنوان؟ الجواب لا يحرز صدق العنوان عليها، لأن العنوان لا يصدق إلا على الصحيح. أما الفاقد للسورة يحتمل أن تكون السورة جزءا، وإذا كانت جزءا فالصلاة الفاقدة لها ليست صحيحة. ولذلك ترددنا في جزئية السورة وعدم جزئيتها يؤدي إلى التردد في الصلاة الفاقدة للسورة، هل هي صلاة أو ليست صلاة؟ لأن اللفظ موضوع للصحيح فقط، أما الفاقد للجزء فيحتمل أن لا يكون صحيحا. ولذلك بناء على القول بالوضع للصحيح الشك في الجزئية والشك في الشرطية مرجعه إلى الشك
في صدق عنوان الصلاة على هذا الفرد من الصلاة الفاقد للجزء أو الشرط. وإذا كان التردد في صدق العنوان يمكن التمسك بالإطلاق أو لا يمكن؟ لا يمكن التمسك بالإطلاق كما بينا في المقدمة، إذ لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق إلا إذا أحرزنا انطباق العنوان على هذا الفرد. وفي محل كلامنا لا نحرز انطباق لفظ الصلاة على الصلاة الفاقدة للسورة. وإذا لم نحرز انطباق العنوان فلا نستطيع أن نتمسك بالإطلاق. فيكون قوله أقيم الصلاة مجملا، لا يمكن أن نتمسك بإطلاقه، يعني هو مجمل. وإذا كان مجمل فنرجع حينئذ إلى الأصول العملية لبيان الموقف من الجزء المشكوك أو الشرط المشكوك. وقالوا في الأصول العملية في دوران الأمر بين الأقل والأكثر الارتباطية، لأن محل كلامنا منها من مصادقها، لأنه يدور أمر الصلاة بين كونها متكونة من 10 أجزاء أو متكونة من 11 جزءا، والصلاة واجب ارتباطي، فيدور الأمر بين الأقل والأكثر الارتباطيين. وهناك اختلفوا، قال بعضهم نجري أصالة البراءة عن الزائد، وقال بعضهم نجري أصالة الاحتياط. إذن على القول بالأعام لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق لنفي الجزئية أو الشرطية، بل يكون الخطاب مجملا ونرجع إلى الأصول العملية. هذا على القول بالصحيح. أما على القول بالأعام فيمكن أن نتمسك بالإطلاق فننفي الجزئية أو الشرطية المشكوكة، وذلك لأنه بناء على الأعام العنوان صادق سواء كانت الصلاة صحيحة أم كانت فاسدة. وهذا يعني أننا في موارد الشك في الجزئية أو الشرطية نحرز صدق العنوان وهو عنوان الصلاة على هذه الصلاة الفاقدة للجزء أو الشرط، حتى سواء كان هو شرط أو لم يكن شرطا، سواء كانت هي صحيحة أم فاسدة، هي صلاة، لأن الوضع للأعم من الصحيح والفاسد. فنحرز صدق العنوان، وبعد إحرازنا لصدق العنوان نشك في أمر زائد وهو السورة أو الطهارة، وحينئذ يمكن أن نتمسك بالإطلاق فنقول لو كان يريده المولى لذكره، بما أنه لم يذكره فهو لا يريده. فنستطيع عن طريق الإطلاق أن ننفي الجزئية المشكوكة والشرطية المشكوكة. لماذا؟ لأننا نحرز صدق العنوان ونشك في أمر زائد. خلاصة الثمرة على القول بالصحيح لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. لماذا؟ لأن الشك مرجعه إلى الشك في صدق العنوان على هذا المصداق، ولا يمكن أن نتمسك بالإطلاق في الشبهة المصداقية. أما على القول بالأعم فالعنوان صادق جزما على هذا الفرد ونشك في أمر زائد فنجري أصال فبالإطلاق ننفي هذه الجزئية أو ننفي هذه الشرطية.
ولكن بناء على القول بالأعم يمكننا إجراء الإطلاق، ولكن بشرطين. لا بد من توفر شرطين حتى نستطيع أن نتمسك بالإطلاق على القول بالأعم. الشرط الأول ألا نحتمل دخالة الجزء المشكوك في المسمى. بيان ذلك تقدم في تصوير الجامع على القول بالأعم أن المشهور قالوا إن لفظ الصلاة موضوع لمعظم الأجزاء، أو ما ذهب إليه القمي المحقق القمي قدس سره، حيث قال لفظ الصلاة موضوع للأركان، فأركان الصلاة تدور معها التسمية وجودا وعدما، إن وجدت فهي صلاة وإلا فلا. فحينئذ إذا احتملنا أن الجزء المشكوك هو من الأركان أو من الأجزاء المهمة، يعني معظم الأجزاء، فاحتمالنا لذلك يمنع أن نتمسك بالإطلاق. لا يمكن حينئذ أن نتمسك بالإطلاق، لأننا لو احتملنا كون الجزء المشكوك ركنا فهذا مرجعه إلى الشك في شيء مقوم للمسمى، فيكون الشك فيه شكا في صدق المسمى، في صدق العنوان. وإذا كان شكا في صدق العنوان فلا يمكن أن نتمسك بالإطلاق كما بينا في المقدمة. إذن متى يمكن أن نجري الإطلاق؟ الجواب يمكن إجراء الإطلاق في صورة واحدة، وهي إذا أحرزنا وجزمنا وعلمنا بأن الجزء المشكوك ليس مقوما وليس دخيلا في المسمى، حينئذ يمكن إجراء الإطلاق. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني: من الواضح أن إجراء الإطلاق يتوقف على تمامية مقدمات الحكمة، ولذلك نقول إذا أردنا إجراء الإطلاق فلا بد أن نحرز أن المولى في مقام البيان. إذا كان المولى في مقام البيان ولم يذكر ذلك الجزء ماذا نقول؟ لو كان يريده لذكره، بما أنه لم يذكره فهو لا يريد، فنتمسك بالإطلاق لنفي الجزء المشكوك. هذا إذا كان المولى في مقام البيان. أما إذا لم نحرز ذلك لا ندري أن المولى في مقام البيان أو ليس في مقام البيان، بل كان في مقام أصل التشريع دون بيان التفاصيل. فإذا لم يكن في مقام البيان فلا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. إذن الشرط الثاني أن نحرز أن المولى في مقام البيان.
والخلاصة العامة للثمرة على القول بالصحيح لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق لأن الشك هنا في صدق العنوان. على القول بالأعان يمكن أن نتمسك بالإطلاق لأن العنوان محرز ولكن بشرطين. الشرط الأول أن لا نحتمل دخالة الجزء المشكوك في المسمى، والشرط الثاني أن نحرز كون المتكلم في مقام البيان. قال ثمرة النزاع، ومنها يعني ومن المقدمات، وهي المقدمة الخامسة، أن ثمرة النزاع هذه الثمرة الأولى التي هي الثمرة المهمة، أن ثمرة النزاع إجمال الخطاب على القول الصحيح. لماذا إجمال الخطاب؟ لأننا لا ندري هذا العنوان صادق على الفاقد لهذا الجزء أو ليس صادقا، فالتردد في صدق العنوان، فيكون الخطاب مجملا فلا يجوز التمسك بالإطلاق. إجمال الخطاب على القول الصحيح وعدم جواز الرجوع إلى إطلاقه. لماذا لا يجوز الرجوع إلى إطلاقه؟ لأن الشك هنا في صدق العنوان على الفرد، وفي هكذا حالة لا يجوز التمسك، لأنه من باب التمسك بالمطلق في الشبهة المصداقية، وهذا لا يجوز كما بينا في المقدمة في درس أمس. وعدم جواز الرجوع إلى إطلاقه في رفع ما إذا شك في جزئية شيء للمأمور به وهو الصلاة أو شرطيته. طبعا مثال الجزئية هو السورة، ومثال الشرطية هو الطهارة. لا يجوز الرجوع إلى الإطلاق لنفي الجزئية ونفي الشرطية. الرجوع إلى إطلاقه في رفع يعني في نفي جزئية شيء أو شرطيته. أصلا هاي أصلا بمن متعلقة؟ بعدم جواز الرجوع، عدم جواز الرجوع إلى إطلاقه أصلا. وهذه العبارة خليها بين قوسين، من قوله في رفعي إلى قوله شرطيته. هاي الجملة خليها معترضة. عدم جواز الرجوع إلى إطلاقه أصلا. الرجوع إلى إطلاقه في أي شيء؟ في رفع ما إذا شك في جزئية شيء للمأمور به أو شرطيته. زين، لماذا لا نرجع إلى الإطلاق؟ يقول لاحتماله. هذا تعليل للإجمال وعدم جواز التمسك بالإطلاق، لاحتمال دخوله. دخول من؟ الجزء المشكوك أو الشرط المشكوك، لاحتمال دخوله في المسمى. لأنه لو كان شرطا فالصلاة لا تكون صحيحة إلا به، لو كان جزءان الصلاة لا تكون صحيحة إلا به، فلا يصدق عنوان الصلاة إلا به. هذا إذا كان جزءا. فإذا شككنا في جزئيته وشرطيته يعني نشك في صدق عنوان الصلاة عليه وعدم صدق عنوان الصلاة عليه، وهذا شك في صدق العنوان فلا يجوز التمسك بالإطلاق. زين. وجواز، هاي عطف على قوله إجمال وعدم جواز الرجوع إلى الإطلاق على القول بالصحيح، وجواز الرجوع إليه إلى الإطلاق في ذلك، يعني في الشك في الجزئية أو الشرطية على القول الأعمي. إن ثمرة النزاع إجمال الخطاب وعدم جواز الرجوع على الصحيح، وجواز الرجوع إلى الإطلاق على القول الأعم، لكن بشرطين. الشرط الأول في غير ما احتمل دخوله فيه، يعني في من؟ في المسمى، يعني في الجزء والشرط
الذي لا نحتمل دخوله في المسمى كما لو كان ركنا. أما لو احتملنا دخوله في المسمى فلا يجوز الرجوع إلى الإطلاق، لأن الشك حينئذ في صدق العنوان وفي صدق المسمى. في غير ما احتمل دخوله في المسمى مما شك في جزئيته أو شرطيته. طبعا هاي مما بيان لما الموصولة في قوله ما احتمل. في غير ما احتمل دخوله في المسمى ما هو ذلك الذي يحتمل؟ اللي هو الجزئية أو الشرطية، يعني مشكوك الجزئية ومشكوك الشرطية. فمشكوك الجزئية ومشكوك الشرطية إذا احتملنا دخوله في المسمى لا نستطيع أن نتمسك بالإطلاق. متى نتمسك بالإطلاق؟ إذا علمنا عدم دخالته في المسمى حتى على تقدير جزئيته وشرطيته، يعني حتى لو كان جزءا أو شرطا فهو ليس دخيلا في المسمى، حينئذ نتمسك بالإطلاق في حالة الشك. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني، نعم، لا بد في الرجوع إليه إلى الإطلاق على القول بالأعام، لا بد من في الرجوع إلى الإطلاق فيما ذكر. اللي هو شنو فيما ذكر؟ عند الشك في الشرطية أو الجزئية لا بد شنو من كون الإطلاق واردا مورد البيان، يعني المولى في مقام البيان لا في مقام الإهمال أو الإجمال أو غير ذلك، واردا مورد البيان. كما يعني هذا الشرط وهو أن يكون واردا مورد البيان ليس مختصا بمحل كلامنا. كل إطلاق لا يتمسك به إلا إذا كان واردا في مقام البيان. كما لا بد منه، شنو منه؟ يعني لا بد من وروده مورد البيان في الرجوع إلى سائر المطلقات، كما أنه في سائر المطلقات لا بد أن يكون في مقام البيان. هكذا محل كلامنا، لا نتمسك بالإطلاق إلا إذا كان شنو؟ وارد مورد البيان. وبدونه، يعني بدون من؟ بدون كونه واردا مورد البيان لا مرجع إلى الإطلاق، وإنما لابد أن نرجع إلى الأصول العملية. وقلنا الأصل العملي ماذا يقتضي هنا؟ في حالة دوران الأمر بين الأقل والأكثر اللي هي حالة الشك في الجزئية أو الشرطية، قولان في المسألة. بعض الأصوليين ذهب إلى إجراء أصالة البراءة، والبعض ذهب إلى إجراء أصالة الاشتغال. وبدونه يعني بدون كونه واردا مورد البيان لا مرجع أيضا إلا البراءة على قول أو الاشتغال على قول آخر. طبعا لماذا قال أيضا؟ كما في الصحيح على القول بالصحيح قلنا لا نتمسك بالإطلاق، والخطاب يكون مجملا، وإذا كان مجملا نرجع إلى الأصول العملية. فهكذا على القول بالأعام إذا لم يكن واردا مورد البيان أيضا نرجع إلى الأصول العملية التي هي إما البراءة على قول وإما الاشتغال على قول آخر، على الخلاف المذكور في مسألة دوران الأمر بين الأقل والأكثر الارتباطيين. فذهب بعض إلى البراءة وذهب كثير إلى الاشتغال. هذه هي الثمرة الأولى، والظاهر من المصنف أنه يقبل هذه الثمرة، لذلك لم يعلق عليها. الثمرة الثانية، الثمرة الثانية ما ذكره المحقق القمي قدس سره، حيث قال: إذا كان الدليل لبيا كالإجماع،
أو كان الدليل لفظيا ولكننا لم نحرز أنه وارد مورد البيان، أو كان الدليل قد قصد منه الإجمال، كما لو تعلق غرض المولى بأن يأتي بالخطاب مجملا غير مبين، كما في أغلب أحكام الشريعة التي حينما صدرت بشكل تدريجي، فقد يتعلق غرض المولى ببيان أصل التشريع ويقصد عدم بيان التفاصيل الأخرى، فهو قاصد للإجمال لغاية ومصلحة، لا يريد أن يشرع الأحكام بتفاصيلها على المكلف، فيشرع الأصل كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، أما التفاصيل فيتعمد إجمالها، أن يكون الخطاب والدليل مجملا. يعني شنو مجملا؟ أي قصد المولى وكان غرضه إجمال الخطاب لوجود مصلحة في ذلك الإجمال، أو كان الخطاب مهملا، يعني لم يتعلق غرض المولى لا بالبيان ولا بعدم البيان، كالطبيب الذي يصف دواء للمريض ثم يترك بعض التفاصيل، أنه قبل الطعام بعد الطعام إلى آخره. قد يرى الطبيب أن الإهمال أفضل، لأن هذه التفاصيل لا مصلحة في بيانها ولا مصلحة في عدم بيانها، فيأتي بالخطاب مجملا أو مهملا بدون أن يكون مريدا لا للبيان ولا لعدم البيان. في كل هذه الحالات اللي هي كم حالة لحد الآن؟ أن يكون الدليل لبيا، أن يكون لفظيا لكنه ليس واردا مورد البيان، أن يكون لفظيا لكنه مجمل، أن يكون لفظيا لكنه مهمل. في كل هذه الحالات من الواضح أنه لا يمكن التمسك بالإطلاق، سواء قلنا بالصحيح أم قلنا بالعام. ولكن إذا كان لا يمكننا أن نتمسك بالإطلاق فلا بد أن نرجع إلى الأصول العملية، ورجوعنا إلى الأصول العملية تظهر فيه الثمرة في اختيار الأصل العملي الذي نرجع إليه. توضيح ذلك، لأننا إذا قلنا بالصحيح فلا بد أن نقول في هذه الموارد بالاحتياط وأصالة الاشتغال. أما لو قلنا بالأعم فنرجع في هكذا موارد إلى أصالة البراءة. هنا تظهر الثمرة في الرجوع إلى الأصل العملي. ما هو الأصل العملي الذي نرجع إليه عندما نشك في السورة في جزئيتها أو في شرطية الطهارة وكان الخطاب مجملا أو مهملا؟ فما هو الأصل العملي الذي نرجع إليه؟ يقول المحقق القمي: على القول بالصحيح لا بد من القول بالاشتغال
ويلزم الاحتياط ولا بد من الاتيان بالأكثر. أما على القول بالأعم فنقول بالبراءة ونكتفي بالأقل والأكثر نجري عنه أصالة البراءة. لماذا؟ ما هي العلة في ذلك؟ ما هو السر في ذلك؟ الجواب: وذلك لأنه بناء على الصحيح إذا شككنا في جزء أو شرط فهذا شك في المحصل. يعني إذا صليت صلاة بدون سورة أو صليت صلاة بدون طهارة فحينئذ أشك أنني امتثلت، حصلت المأمور به أو لم أحصله، فهذا شك في المحصل وليس شكا في المأمور به. وقد تقدم سابقا أن الشك في المحصل مجرى لأصالة الاحتياط والاشتغال. شك في الامتثال، أنا امتثلت أو لم امتثل، حصلت المأمور به أو لم أحصله، فيجب أن أحتاط، وهذا معنى أصالة الاشتغال. أما لو قلنا بالأعم فالصلاة المأمور بها صادقة، عنوان الصلاة وماهية الصلاة صادقة، سواء قلنا السورة جزء أو ليست جزءا، الطهارة شرط أو ليست شرط، فالعنوان صادق جزما. وحينئذ لا يكون الشك في المحصل، وإنما يكون الشك في وجوب زائد في أصل وجوب السورة أو الطهارة. وإذا كان الشك في أصل الوجوب نجري أصالة البراءة. ولذلك على القول بالصحيح لا بد من إجراء أصالة الاشتغال، أما على القول بالأعم فنجري أصالة البراءة. هذه الثمرة التي ذكرها المحقق القمي. الجواب: نحن لا نقبل هذه الثمرة، وذلك لما تقدم فيما سبق في ردنا على الشيخ الأنصاري قدس سره في مسألة تصوير الجامع على القول بالصحيح أو القول بالأعم، حيث قلنا هناك الشك في المحصل ليس دائما مجرى لأصالة الاشتغال، وإنما إذا تتذكرون ذكرنا صورتين: اتحاد المحصل والمتحصل في المصداق الخارجي، وعدم اتحاد المحصل والمتحصل في المصداق الخارجي. قلنا إذا كانا متحدين في المصداق الخارجي فالشك في المحصل مرجعه إلى الشك في المتحصل، فيكون شكا في الوجوب والمأمور به، فيكون مجرى لأصالة البراءة. إذن حتى لو كان الشك في المحصل أيضا يمكن أن نقول بالبراءة، لأن المحصل والمأمور به متحدان مصداقا كما في محل كلامنا، وهذا بيناه تفصيلا في محله بعد ما نعيده مرة ثانية. ولذلك نقول القائلون بالصحيح لا يجب عليهم القول بالاحتياط، بل يمكنهم أن يقولوا بالبراءة ويمكنهم أن يقولوا بالاحتياط. والقائلون بالأعم كذلك يمكنهم أن يقولوا بالبراءة ويمكنهم أن يقولوا بالاحتياط. إذن يمكن الرجوع إلى البراءة ويمكن الرجوع إلى الاحتياط على كلا القولين.
يعني على القول بالصحيح وعلى القول بالأعم. فتوجد ثمرة أو لا توجد ثمرة؟ لا توجد ثمرة. يعني القائلون بالصحيح لا يلزمهم القول بالاحتياط، لا، يمكن أن يقولوا بالبراءة. والقائلون بالأعام لا يلزمهم القول بالبراءة، بل يمكنهم القول بالاحتياط. فلا ثمرة كما يدعي المحقق القمي. قال: وقد انقدح بذلك يعني شنو؟ من المقدمة التي ذكرناها قبل الثمرة الأولى، وهي أن الرجوع التمسك بالإطلاق لا يكون إلا بعد إحراز العنوان. انقدح واتضح بذلك أن الرجوع، طبعا الآخر رتب المطلب بشكل عكسي، سيذكر الجواب ثم يذكر الثمرة. يقول أن الرجوع إلى البراءة أو الاشتغال في أي موارد؟ في موارد إجمال الخطاب. شنو المراد من إجمال الخطاب؟ قلنا أن المتكلم كان غرضه واقتضت المصلحة أن لا يفصل في موارد إجمال الخطاب أو إهماله. شنو المراد من الإهمال؟ ليس غرضه الإجمال، يعني غرضه لم يتعلق لا بالبيان ولا بعدم البيان، ولذلك لم يذكر التفاصيل في موارد الإجمال أو في موارد الإهمال، كما بينا الفرق بين الإجمال والإهمال. طبعا هناك شروح أخرى وفروق أخرى بين الإجمال والإهمال. قالوا الإجمال المقصود عدم وفاء اللفظ بالمعنى، كما لو كان اللفظ مشتركا لفظيا ولا توجد قرينة فيكون المعنى مجملا. أما الإهمال قالوا لا، غرض المتكلم تعلق بعدم البيان، هذا شرح آخر، لكننا ذكرنا أقرب الشروح، وهو أن الإجمال فيما لو كان غرض المتكلم قصده ومصلحته أن يجمل. أما الإهمال يعني لا توجد مصلحة في البيان ولا مصلحة في عدم البيان. في هذين الموردين في الإجمال والإهمال قلنا يمكن أن نتمسك بالإطلاق أو لابد أن نرجع للأصول العملية. قلنا نرجع للأصول العملية. زين، أي أصل نتمسك به؟ يقول لا فرق، يمكن أن نتمسك بالبراءة ويمكن أن نتمسك بالاشتغال، لا فرق في الرجوع إلى البراءة والاشتغال على القولين. هاي طبعا على القولين تتم لقوله أن الرجوع إلى البراءة أو الاشتغال على القولين. يعني هذا خبر إن قدر كلمة ثابت ومتحقق، وخلي في موارد إجمال الخطاب أو إهماله بين قوسين، فتصير العبارة أن الرجوع إلى البراءة أو الاشتغال ثابت على القولين. يعني على القول بالصحيح يمكن الرجوع إلى البراءة أو الاشتغال، وعلى القول بالأعام أيضا يمكن الرجوع إلى البراءة أو الاشتغال. يعني توجد ثمرة أو لا توجد ثمرة؟ يعني لا توجد ثمرة، لا فرق بين القول بالصحيح والقول بالأعام. لذلك يقول فلا وجه لجعل الثمرة كما فعل المحقق القمي هو الرجوع إلى البراءة على الأعم والاشتغال على الصحيح. يعني يلزم القول بالبراءة لمن قال بالأعم، ويلزم القول بالاحتياط لمن قال بالصحيح. نقول لا، هذا ليس صحيحا، بل القائل بالصحيح يمكن أن يقول بالبراءة ويمكن أن يقول بالاشتغال، وهكذا القائل بالأعام. وكشاهد على ذلك أن المشهور كما تقدم من القائلين بالصحيح أم من القائلين بالأعم؟ المشهور من القائلين بالصحيح، ولكن مع ذلك أجروا أصالة البراءة حين دوران الأمر بين الأقل
والأكثر. لذلك يقول ولذا ذهب المشهور إلى البراءة في حالة الشك في الجزئية أو الشرطية مع ذهابهم إلى القول بالصحيح. فكيف تقول أيها المحقق القمي من يقول بالصحيح لا بد أن يقول بالاشتغال. الثمرة الثالثة أيضا هي للمحقق القمي، حيث قال تظهر الثمرة في النذر. الآخوند الخراساني يبين المقصود من ذلك، فيقول مثلا لو نذر شخص أن يعطي درهما لمن يصلي، قال لزيد إن صليت سأعطيك درهما، ثم قام زيد وصلى صلاة فاسدة باطلة ترك بعض أجزائها التي ليست من الأركان مثلا، زين، حينئذ إذا صلى زيد صلاة فاسدة وهذا الشخص الناذر دفع له درهما، هل يعتبر ممتثلا لنذره أو لا يعتبر ممتثلا لنذره؟ هنا تظهر الثمرة. إن قلنا بالصحيح فهو ممتثل أو ليس ممتثلا؟ فهو ليس ممتثلا، لأن ما أتى به زيد صلاة فاسدة فلا يصدق عليه أنه صلاة، فهذا دفعه للدرهم لا يعتبر براء للذمة. أما لو قلنا بالأعم صلاته صلاة حتى سواء كانت صحيحة أم كانت فاسدة فدفعه للدرهم يعتبر براءة للذمة. هذه الثمرة الثالثة. طبعا الآخوند الخراساني يقول هذه الثمرة ليست صحيحة لأنها مسألة جزئية فرعية بسيطة متعلقة بباب النذر، لا تستدعي أن نعقد بحثا مفصلا لها في علم الأصول وهو بحث الصحيح ولا، لأن المسألة الأصولية شرطها أن تقع في طريق استنباط حكم شرعي فرعي كلي وليس مسألة جزئية فرعية. ولذلك يقول وربما قيل، والقائل هو المحقق القمي، بظهور الثمرة في النذر أيضا. قلت راح يبين شنو المراد بهذه الثمرة. وإن كان تظهر هذه الثمرة فيما لو نذر لمن صلى إعطاء درهم، هو لو نذر من صلى يعطيه درهم تظهر الثمرة. وإن كانت الثمرة تظهر فيما لو نذر لمن صلى إعطاء درهم تظهر في البرء. يعني شنو في البرء؟ يعني في براءة ذمته إذا أعطى الدرهم لمن صلى ولو كانت صلاته فاسدة على القول بالأعم، وعدم البرء على القول بالصحيح. في البرء فيما لو أعطاه، يعني أعطى الدرهم لمن صلى ولو علم بفساد صلاته، حتى لو علم المعطي أن الصلاة فاسدة لكن مع ذلك إذا أعطاه الدرهم برئت ذمته. لماذا؟ لأنه يقول بالأعم، وهذه الصلاة حتى لو كانت فاسدة فهي صلاة بعد من باب أولى إذا كانت صحيحة أو إذا كانت مشكوكة. لمن صلى ولو علم بفساد صلاته. لماذا؟ لإخلاله. طبعا لو علم بفساد صلاته بسبب، هاي اللام هنا تعليلية سببية، بسبب إخلال المصلي بما لا يعتبر في الإثم. أما لو أخل بركن اللي هو يعتبر في الإثم فهنا لا فرق بين الصحيح بعد والأعم. لا إخلال مثلا بالطهارة، إخلال بالتشهد، إخلال بالقراءة وغير ذلك. زين. في البرء على القول بالأعم، وعدم البرء على القول بالصحيح. الجواب عن هذه الثمرة إلا أنه ليس بثمرة لمثل هذه المسألة،
مسألة مهمة وتفصيلية في علم الأصول، ثمرتها هي هاي الثمرة الجزئية، هذا لا يكون. لماذا؟ لما عرفت في تعريف الأصول من أن ثمرة المسألة الأصولية هي أن تكون نتيجتها نتيجة من؟ نتيجة المسألة الأصولية واقعة في طريق استنباط الأحكام الفرعية. وهنا هذه المسألة على هذه الثمرة ليست واقعة في طريق استنباط حكم شرعي فرعي، يعني مقصود به حكم شرعي كلي. فافهم لعله إشارة إلى أنه إن قال قائل مسألة النذر هنا أيضا راجعة إلى بيان حكم شرعي كلي، وذلك لأنه على القول بالأعان، فالدافع برئت ذمته أو لم تبرأ؟ برئت ذمته، ولازم ذلك عدم وجوب الدفع عليه مرة أخرى، لا يجب عليه أن يدفع مرة أخرى. أما على القول بالصحيح قلنا عدم البر، وعدم البر ماذا يعني؟ يعني يجب عليه أن يدفع، والوجوب وعدم الوجوب حكم شرعي كلي استنبط من هذه المسألة. الجواب حتى مع قبولنا لذلك هذا لا يستدعي أن نعقد مسألة تفصيلية في علم الأصول والله حتى نتوصل إلى وجوب الإعادة أو عدم وجوب الإعادة في هذا المورد. هذه ثمرة لا تستدعي أن نعقد لها بحثا أصوليا مستقلا. إذن الثمرة الثالثة باطلة والثمرة الثانية أيضا غير صحيحة، فلا تبقى لدينا إلا الثمرة الأولى. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. طبعا الدرس إن شاء الله يوم الأحد في الحسينية إن شاء الله.